السلام عليكم أصدقائي، مرحبا بكم في قناة فرونسي افيك مهدي. كما رأيتم في عنوان الفيديو، درسنا اليوم هو لو باسي كومبوزي. ندخل في صلب الموضوع مباشرة. لو باسي كومبوزي، نستعمل لو باسي كومبوزي عند سرد حدث في الماضي. ثانيا، الحدث الذي يتم سرده يكون حدث منتهي وحدث محدود في الزمن، يعني أن لديه مدة محددة. مثال، عندنا الجملة الآتية: Il buvait la soupe et tout à coup il a entendu un coup de fusil. إذن يشرب الحساء، فجأة سمع صوت البندقية. إذن il buvait يشرب لا سوب، يشرب الحساء. يشرب الحساء هو حدث يأخذ بعض الوقت، لذلك تم تصريفه في l'imparfait. إذن il buvait la soupe حدث يأخذ بعض الوقت. لكن لاحظوا الفعل الثاني: il a entendu un coup de fusil، سمع صوت البندقية. صوت البندقية يأتي مرة واحدة، لذلك تم تصريفه في الباسي كومبوزي. لذلك قلنا فيما سبق أنه حدث منتهي في الزمن، ينتهي فجأة. نمر إلى ثانيا التركيبة. كيف يتم تركيب لو باسي كومبوزي؟ إذن لو باسي كومبوزي يتركب أو يتصرف مع l'auxiliaire être au présent زائد le participe passé du verbe، ويتصرف كذلك مع l'auxiliaire avoir au présent plus le participe passé du verbe. نعود إلى الحالة الأولى، l'auxiliaire être. نأخذ مثال: أحمد est parti à la mosquée. إذن الفعل هنا هو partir. إذن لاحظوا صرفنا le verbe partir مع l'auxiliaire être et أحمد est parti à la mosquée. أحمد ذهب إلى المسجد. ويمكن تصريفه كذلك مع l'auxiliaire avoir، ونقول في هذه الجملة: Elle a beaucoup travaillé. Elle a beaucoup travaillé. Travailler, c'est le verbe travailler. ER à la fin, c'est un verbe de premier groupe. هذا فعل من النوع الأول. سنضع فيديوهات عن تقسيم الأفعال أو الثلاث أنواع ديال الأفعال، سأقوم بوضعها في فيديو آخر. إذن elle a beaucoup travaillé، هي عملت كثيرا. إذن السؤال المطروح هنا هو: متى سنصرف الفعل مع l'auxiliaire être ومتى سنصرفه مع l'auxiliaire avoir؟ إذن لاحظوا نصرف les verbes مع l'auxiliaire être كيتصرفوا معاه les verbes pronominaux، يعني اللي كيبداو بسو. par exemple se coucher ينام، s'habiller ولا يلبس، زائد 12 فعل يجب حفظهم عن ظهر قلب. هما arriver، partir، aller، venir، naître، mourir، entrer ou la rentrer، retourner، sortir، passer، rester، monter، descendre et tomber. هاد les verbes يطلق عليهم اسم les verbes de mouvement، إذن أفعال الحركة. و l'auxiliaire avoir كيتصرفوا معاه tous les autres verbes، يعني جميع الأفعال الأخرى أو الأفعال المتبقية. إذن ملحوظة، يجب حفظ هذه الأفعال. إذن الأفعال اللي كتصرف مع l'auxiliaire être هي أفعال محدودة وأفعال معروفة. إذن قلنا هما les verbes pronominaux زائد هاد 12 فعل التي يجب حفظها عن ظهر القلب. نمر إلى المرحلة الثانية، le complément d'objet direct. إذن لاحظوا فاش كيكون عندنا ان كومبليمون دوبجي ديريكت، انا داك كنستعملوا لوكسيليير افوار. لاحظوا معي هذه الجمله: جو سوي سورتي. اذا كيف ما قلنا ان لو فيرب سورتير راه كاين مع يوجد مع ال 12 فعلا، لكن لاحظوا في الجمله الثانيه: جي سورتي لا موتو دو غاراج. اخرجت الدراجه الناريه او الدراجه من المرأب، من الجراج. إذا لاحظوا أن
لو فيرب sortir استعملنا معه l'auxiliaire avoir. لماذا؟ لأن هناك complément d'objet direct مفعول به إن صح التعبير بعد الفعل. إذن فاش كيكون عندنا واحد الكومبليمون دوبجي ديريكت واحد المفعول به بعد الفعل أنذاك نصرف الفعل مع l'auxiliaire avoir. إذن لاحظوا معي واهتموا بهذه الملحوظة جيدا. Le participe passé. إذن لو بارتيسيب باسي خصنا هو نعرفوا الافعال وكيف نحدد لو بارتيسيب باسي ديال لي فيرب. هنا نبين ما هو لو بارتيسيب باسي ديال لي فيرب. عندنا لي فيرب اون او ار على فان اللي كيكون عندهم او ار على فان. في لي تيرمينيزون في لو بارتيسيب باسي كنديروا فقط اي. باغ اكزومبل مثال ديسيني عندها او ار على فان. جي ديسيني كنحيدو ER ونضع E accent aigu. Tous les autres verbes يمكن يكون عندهم I ou la IS ou la IT. Par exemple, finir, j'ai fini. Mettre, j'ai mis. Ou bien, par exemple, ou là يقدر يكون عندهم U à la fin في le participe passé. مثلا vouloir, j'ai voulu. Lire, j'ai lu. هنا الدرس اليوم والفيديو ديال اليوم ماشي هو لو بارتيسيب باسي. سأقوم بفيديو آخر على لو بارتيسيب باسي وكيف جروب دوزيام جروب اي تخوازيام جروب. وكاينين لي زوتر كا الحالات الأخرى مثلا faire j'ai fait mourir je suis mort. إذا ننتقل إلى الفقرة الموالية. هنا سنتكلم عن التصريف كيفاش نصرفوا le participe passé. Et le participe passé, elle s'accorde avec l'auxiliaire être. Et l'auxiliaire être s'accorde avec le sujet. Et l'auxiliaire être qui تصرف مع le sujet. Ou bien هنا le participe passé s'accorde فاش كيكون عندنا l'auxiliaire être. ناخذوا هذا المثال ولا هذه الأمثلة اللي قدامنا. فاطمة est partie. إذن فاطمة مؤنث. لاحظوا هنا l'auxiliaire être. إذن أضفنا البارتير ولا بارتي أضفنا له أ لأن فاطمة féminin. إذن انتبهوا دائما لو بارتيسيب باسي راه كيتصرف فاش كيكون l'auxiliaire être. ناخذوا المثال الثاني elles sont parties. ضفنا ES لأن elles جمع مؤنث ال هن. والمثال الثالث أحمد est parti. ما ضفنا لا أو لا اس لأن أحمد مذكر مفرد مذكر. داكشي علاش ما ضعناش لا أو لا اس. إذا كنوضعوا أو باش كيكون عندنا فيمينا باش كيكون عندنا غير المؤنث. كنديروا أو اس باش كيكون عندنا جمع المؤنث. وكنديروا غير اي ما كنزيدوا حتى شي حاجة أخرى إلا كان عندنا فقط المفرد المذكر. إذن نمر إلى الفقرة الموالية ونبينوا بأن l'accord du participe passé أن le participe passé ما كيوقع فيه حتى شي تغيير فاش كنستعملوا l'auxiliaire avoir. ناخذ مثال il a choisi la couleur verte. اختار اللون الأخضر. il a choisi. إذن ما ضفنا حتى شي علامة تبين أنه مؤنث أو مذكر لأن l'auxiliaire المستعمل هو l'auxiliaire avoir. ونقدروا نديروا تا elle هي اختارت اللون الأخضر وما غنضيفوش لا أو. ولا غنديروا هن اخترنا اللون الأخضر وما غنضيفوا والو لأن l'auxiliaire المستعمل هو l'auxiliaire avoir. لكن الأمور ليست دائما سهلة. لاحظوا معي الفقرة الموالية. l'accord du participe passé يمكن عفوا يمكن أن نضيف العلامة ديال المؤنث الجمع في الجملة الثانية. les cuillères que j'ai achetées sont petites. لاحظوا عندنا l'auxiliaire avoir لكن مع ذلك باش نضفنا le participe passé ES. لماذا؟ لأن les cuillères c'est un complément d'objet direct.
اذا هذاك المفعول به اصبح قبل الفعل. اذا فاش كيكون عندنا المفعول به ولا لو كومبليمون دوبجي ديريكت قبل الفعل، انذاك يجب تصريف البارتيسيب باسي. كنوضعوا العلامه ديال الكومبليمون دوبجي ديريكت. عندنا ان كومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو جمع مؤنث، اذا غنوضعوا العلامه ديالو في اخر الفعل، في اخر لو بارتيسيب باسي. جمع مؤنث اذا غنديروا او اس. Les cuillères que j'ai achetées sont petites. إذن انتباه، لو بارتيسيب باسي ما كيتصرفش مع لوكسيليير avoir إلا كان لو كومبليمون دوبجي ديريكت قبل الفعل. في هذه الحالة مثلا les cuillères que j'ai achetées sont petites. acheter زدنا لها اس لأن عندنا ان كومبليمون دوبجي ديريكت اللي هو مؤنث، جمع مؤنث قبل الفعل. وإلى ها هنا ينتهي فيديو اليوم. خليوا لي اون كومونتير في التعليق إلا ما كنتوش فهمتوا شي حاجة مزيان، ولا بغيتوني ندير لكم شي درس خاص لشي قاعدة لغوية، لا في الكونجيغيزون، لا غرامير، لوكتوغراف او الليكسيك الفرنسيه بصفه عامه. اشكركم على المتابعه عفوا، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.